داك البحري داك النية، 5 ملايين طالع سردينيا، راكب فلوكة قلبت وموجة عالية، وعلاش عليك بكي لأمي ما الغالية. الله الله الله، خويا معليش نسقسيك. هذه انت بحاره؟ بحار وعندي فلوكة وعندي ثلاثة بابور في عنابة يخدموا لي. ثلاثة بابر؟ اه، حراقة قدامي. ثلاثة بابر. الله يبارك فيك. وفلوكة هنا، الله يبارك الله بارك في يبارك. عمرك إن شاء الله يبارك. ها وطحنا فيه، نقدم لكم آمين إن شاء الله. نقدم لكم واحد من المحرضين والمسؤولين على الحرقة في الشرق الجزائري. تفضل تفضل. هذا البيت هذا درته لا، وانا. أنا ما نهضرش على البيت، يعني شكرا على البيت شعر. ماشي، شكرا beaucoup. على شاعريتك. de rien. بصح انت واحد من كما de rien. وصفهم السيد لهنا. سي عبد الحفيظ. oui، ووصفكم بالبارونات، بارونات الحرقه، يعني انتم هما اللي تستغلوا في الشباب باش تبعتوهم لسردينيا. انا والله ما نكذب عليك، والله العلي العظيم. من جاو ثلاثة بابر؟ عندي ثلاثة بابر، جبتهم سواردي، شريتهم سواردي، خدمت على روحي. خدمتي على روحك؟ واش خدمتي على روحك؟ خدمت كلش. حتى حرق؟ لا لا، ما حركتش حرام، لا ما استعملتوش الحق، والله العلي العظيم ما استعملت الحرام، ما عندي حتى فرنك حرام في سواردي. expérience واحدة برك ان شاء الله، حتى يا سيدي voyage واحدة لسردينيا. يعني قلت لك انا عطيتها لك comme بيت شعري، على خاطر انا كيما نشوف فيهم قدامي يعني. تشوفيهم قدامك؟ اه au large. إيه، شوف فيهم قدامي اللي حاشا بعيد يا ربي اللي يموت واللي وعلاه souffre. يعني تسبوا لهم في c'est pas moi، ماشي حنايا اللي قاعدين، هما يسبوا لروحهم. مين جاو ثلاثة بابر؟ احكي لي على voyage واحدة برك. انا عندي انا نخدم pêcheur، انا بكري pêcheur. pêcheur يعني؟ انا la race نتاعي c'était pêcheur. la race تاعك pêcheur. انا دارنا يسكنوا فيها دركا مينا لديه الله يرحمه ولا مازال حي ولا ما باش، c'est un Français، c'est un grand pêcheur، كان عنده un grand بابور لهنا، دارنا يسكنوا فيها دركا. مالا درك راك تتعاون معاه، هو لهيه في فرنسا ولا وين؟ مات في هو. سردينيا؟ مات في هو. طلياني؟ مات. لا لا، هو مات هو. طلياني هو لا. ولا؟ c'est un Français، c'est un Marseillais. c'est un Français، انت تدي له في الحراقه وهو يعمل لهم تما لا لا، ما نخدمش، انا عمري ما خدمت في الحراقه، نخدم الحوت. وش اسمك؟ حسين. حسين وش؟ حسين تريدي. حسين تريدي، يعني ما سمعتيش بال article اللي كتبوه عليك، واحد من بارونات اللي لا لا. يديروا في au contraire. الناس. انا خرجوا عليا غنية يا تريدي داي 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 يا تريدي، سمعتيها؟ هذه خرجوا عليا انا تريدي. تريدي ذي خرجوا عليك غناية على خاطرش انت بارون انت. ماشي بارون، انا ما أنت نكذبش واحد عليك، انا نقول لك الحق والله العلي العظيم، انا حتى ولاد بلادي هنا ماشي مبين لهم، ما يعرفونيش. je suis un grand millionnaire، je suis un grand milliardaire. اعتراف. ايه. اعتراف. بصح هنا ما يعرفونيش، هنا انا ولاد بلادي ماشي عاطيهم. حكي معايا. احنا hors champ، احنا صح، مش قاعدين معليش. يسجلوا. آه. يعني فسر لي سبب وجود الملايين والملايير وانت لا، خدمت. تتباهى يعني. خدمت خدمت. إيه، خدمتي الله. عطاتني la Méditerranée وعطاني عطاتني. عطاتك la Méditerranée ياسر. عطاتني. والله غير. وعطاوك شباب الجزائر ياسر عطاوك. ما عطاونيش الشباب لا. الجزائري. عطاوك. ولا عطاوك انت. à part خدموا معايا. انت à part خدموا معايا. خدموا معاك. آه، خدموا معايا. انا شوف نقول لك حاجه، سامحيني ولا غير سامحيني، انا جابوا لك توصلت الضحايا. حسنا، ما جابوليش الضحايا، انا جاوني عباد كيما هادو ما حبوا يماركيو ووصلوا باش يعني c'est-à-dire وصلوا يعني الهضرة اللي كانت تهضري فيها انت حسين دير فينا مزيان، يعني تعاقبنا. قلت لهم لا. هذا اعتراف، اعتراف، سجلته الاعتراف يعني. خويا اسمح لي، انت اعترفت. ايه. أنت بصح اعترفت. واش درت لهم انا؟ قالوا لك عاونا، عاونتيه. ما عاونتهمش. عاونتيه. والله ما عاونتهم. واحد من والله ما عاونتهم واحد يا من حافظ. المسؤولين على الحرقة في مدينة القاله لهنا، حرام عليكم. لا، لا، حرام لا. عليكم تتحملوا خليني نهضر معاك، خليني نهضر معاك. المسؤولية قدام القانون وقدام ربي. خليني نهضر معاك. ربي ما يسامحكمش. ماشي ما يسامحناش، انا خاطر انا نشوفها كيما هادي ما درتهاش، انا توصل قال لي سبحان الله، درك كان يقول لي شاهد شاهدين. قال لي حسين، قال لي حسين. كان يقول لي ها. بصح عمري ما طلع واحد ابور انا معايا. معليش، احنا نقدروا احنا شفتهم بعيني هكا. اسمعني يا خويا، اسمعني. شفتهم قدامي. يسمعني برك. كان لي تهدر معايا ولا لا؟ نروح. هادري هادري هادري. درك كان عندك اعتراف بانك تتضامن يعني مع المشجعين تاع الحراقه. احنا نقدروا نكوبيو هذاك ال passage، فهمتي؟ لانك تعاقب من طرف القانون. ما نعاقب، ما تعاقبينيش. على اسمع لي، اسمع لي خويا، كونوا t'as pas le droit باش تعاقبيني، لا. ah bon؟ ah oui. كاين واش كان قانون كي يعاقبك، جيتك أنا انا كي خاطية. جيتك قلت لك أنا هذاك خاطية. البحري داك النية direct في وجهك. اه. يا داك أخي هكذا. البحري داك النية. آه. خاطش انت درتي سوارد. ما درت سوارد، انا درتهم بلا بالعرق وهكا تشوف العرق كيما راهو. درك تخدم البحر ها. بالحراقه. درت خدم. حرام عليكم تتحملوا درت مسؤولية خدم قدام البحر. الله، حرام عليكم، حرام عليكم. حرام على هذوك الناس اللي راهم قاعدين يديروا في الشوبه هذه، بصح حنا والله غير خاطئين. حرام عليكم. والله العظيم. نقدروا نكوبيو هذيك اللقطة اللي اعترفتي فيها. كوبيها ولا خليها والله. اذا جاوبتيني على سؤال واحد. نجاوبك حتى على 100 سؤال. احنا سمعنا، شوف، سمعنا وحبينا نكونوا احنا السباقين لانه نستقبلوا سيده عروس البحر، la sirène. la sirène كيما الفلوكه، انا نسمي الفلوكه تاعي la sirène. اسمها la sirène؟ والله العظيم. d'accord، تسمى انت واحد من اللي عن بالهم باللي جاية la sirène. انا نقدر نقول لك c'est possible، كاين la sirène، ça existe. كاينه. والله لا العظيم. هي كاينه، معلومات جاتنا من les États-Unis. ça existe. اه، ça existe، وهي جاية في الشرق الجزائري. هو احكي لنا حكايتها، احكي لنا حكايتها. حكايتها يعني c'est-à-dire تحب واحد، تحب البحري. تحب واحد بحار. تحب واحد بحار و calme و tranquille. لا، par hasard يعني هكا ولا مش يعني. ايه. وان شاء الله la chaîne تاعكم هذه اجرها مبروك علينا ان شاء الله. ان شاء الله، صح. ان شاء الله. رمضان. ميرسي، وصحة رمضانكم ان شاء الله. صحيح. رمضانكم مبروك وكل عام وانتم.